السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتنا، مرحبا بكم معنا toujours من صفحة أثاث ثقة. كما وعدناكم في les salons، toujours كاين جديد. أثاث ثقة toujours كاين جديد. خوتنا، جبناكم salon prestige. salon prestige هذا يحتوي على huit places، كما نقولوا احنا 8 بلايص، كما راكم تشوفوا فيه خوتي هنا ثلاثة. تفضلوا معنا نبروبوزيو لكم الصالون تاعنا بريستيج. تفضلوا خوتي. عندك البريستيج هذا خوتنا، ال tissu تاعو يعني حاجة شابة ما شاء الله. القاعدة تاعو D 36 ماشي D 30 خوتنا، D 36 يعني confortable. la couleur تاعو بزاف شابه، كيما نقولوا حنايا يعني la finition تاعو ما شاء الله. les pieds تاعو في ال hêtre، la carcasse تاعو يعني bois rouge. toujours الصالون خاوتي، نوصيكم حاجه، ردوا بالكم les copies parce que فيه copies بزاف. تفضلوا معنا نوريكم les couleurs تاعو خاوتنا. هذا راهو مخدوم بالسولو كيما راكم تشوفوا فيه. تحب تخدم بانزو هايليك، فيها les couleurs بزاف شابين. عندك مايا فيها les couleurs بزاف شابين تاني. وكما عدناكم خاوتنا، قعدوا معنا toujours، حنا كاين جديد. وكما يقول لك هذا une place تاعو sans accoudoirs، يعني تفضلوا لا les accoudoirs كما راكم تشوفوا فيه خاوتي. les pieds تاعو في ال hêtre مرفود على القاعه، يعني bien fini. السوق تاعو في ال hêtre. المخدة تحب ديرها مطلق، تحب ديرها يعني كما نقولوا حنا جوج face à face. خاوتنا، السعر تاع الصالون هذا يواسي 14 مليون و800، 14 800. خاوتنا، ان شاء الله ربي يرفع عنا الوباء هذا. وكما يقول لك يعني les j'aime، les commentaires، les abonnés في اليوتيوب، ومرحبا بكم في اي وقت ويعطيكم الصحة. سلام.